Et bonsoir tout le monde, معكم طارق بن عمار فونداتور نتاع توتو اكاديمي. اليوم باش نتوجه للباك انفورماتيك باش نقريهم بارتي نتاع الاسكيول اللي هي بارتي في الباز دو دوني. اللي مازلنا في البارتي هذه جوست دو شابيتر، معناها لا بارتي ال دي دي والبارتي ال ام دي. البارتي ال سي دي تنحت لكم السنه بون باش تلقاها موجوده في البلان كور، مانيش باش نخدم عليها، واذا كان لقيت طلب معناها من عباد تحب تعرفها دونك بارتي سهله ما تشدش برشا وقت. الكور نتاع الباز دو دوني سهل، ان شاء الله اون 2 3 فيديو نبداو كملنا الكور نتاع الباز دو دوني الكل، معناها تبدا سكرت البروغرام. دونك ماكس دو بارتاج للفيديو هذايا وابونيفو للشان نتاعنا، وان شاء الله فما برشا حاجات جديده باش نهبطوها البريود هذايا. واي ليان نتاع تيليشارجمون ولا نتاع الكور اللي موجود قدامنا تلقاه موجود في الديسكريبسيون نتاع الليان. دونك نبداو. دونك البلان تاع الكور عندنا اللونغاج ديفينيسيون دي دوني LDD، لونغاج مانيبيولاسيون دي دوني LMD، ولونغاج دو كونترول دو دوني. دونك باش نبداو بال LDD بلوتو. عندنا دي روكيت باش نكتبوهم، اللونغاج هذايا بازي على الروكيت. كلمة SQL هي Structured Query Language، لونغاج دي روكيت ستركتوري. دونك عندنا كريت داتابيز باش نصنعوا بها الباز دوني نتاعنا، كريت تيبل باش نصنعوا دي تابل، التر تيبل اذا كان باش نعملوا موديفيكاسيون على الستركتور نتاع التابل، ودروب تيبل اذا كان باش نفسخوها. ديما البارتي ال دي دي كيما شفنا من اول العام اللي هي بارتي تخص كان ستركتور نتاع التابل، معناها ما نجمش نحكي على لي دوني، نحكي كان على الفورم نتاع التابل كيفاش باش تكون، شنو لي شون اللي فيها يانسي. باش نبداو بالوحده بالوحده. دونك لي كرياسيون نتاع الباز دو دوني نتاعنا، ريكيت سهله كريت داتابيس ونحط اسم الباز دو دوني، هاو اكزامبل كريت داتابيس والاسم نتاعها. الكرياسيون نتاع لي تابل، في الكريت تيبل السنتاكس نتاعنا كريت تيبل، اسم التابل نحلو بارونتيز ونسكرو في الاخر بارونتيز. التيب انو دي بي جينيرالمون ما تقراوهاش ياسر في الكلاس، مي تيب انو دي بي باش نجمو في السيرفر نتاعنا الماي اس كيو ال نعملو غولاسيون اونتر لي تابل، معناها كلي بريمير كلي ترونجير. باهي ديفينيسيون كيفاش تتكتب، نكتبو اسم الكولون اسم الشون نتاعنا، التيب نتاعو اذا كان التيب يستحق تاي نحطو له تاي، ديما اللي تلقاهم اونتر كروشي معناها اوبسيونيل فاكولتاتيف. دونك تنجمو نحطوهم نجمو ليه احنا والتيب. وعندنا نال ونوت نال باش نقولو اوبليغاتوار ولا ليه، ديفولت باش نحط له لا فالور باغ ديفو، ولي كونترانت على لي شون كيلكو سوا لي كونترانت اللي شفناهم دانتيغريتي نتاعنا، كيلكو سوا باش نحطو كونترانت دانتيغريتي دو دومين باغ اكزومبل تشيك، ولا باش نحطو كلي بريمير، ولا باش نحطو كلي اترونجير. سينون عندنا دو فاسون نجمو نكتبو بهم، اللي هي نحطو لي كونترانت لهنا ولا نحطهم في الاخر تحت لي شون نحطو لي كونترانت نتاع التابل الكل. باهي كل ليني تتكتب نحطو بعدها فيرغول، كان ليني الاخرانيه ما نحطوش فيرغول. نبداو توا بالديتاي اللي موجود، نبداو باللي تيب. لي تيب والتاي نتاعهم، عندنا دي تيب لي بلوز يوتيليزي معناها اللي باش نستعملوهم ديما. عندنا انت انتيي ديسيمال اللي هو الريال. الديسيمال عنده دو بارامتر، عنده ان و ام، نقولوا ان شيفر يا انكلو ام ديسيمال، معناها ان شيفر فيهم ام شيفر بعد الفاصل. عندنا فارتشار اللي هو تيب شين اللي احنا في او نيفو دو باسكال نسميوه سترينج. عندنا تيب دات تيب تايم ودات تايم مع بعض. توا كي نقولوا نال ولا نوت نال ولا البارتي بار ديفو، كي نحطوا نال معناها الشون هذاك ينجم يخليه فارغ، نوت نال معناها الشون هذاك اللي اوبليغاتوار ويلزمو يتعبى، وديفولت اي فالور وقت اللي دون لو كا او مع باش الشون الفالور هذيك تجي بار ديفو. لي كونترانت عندنا الكلي بريمير، عندنا دو فاسون كيما قلنا، سواء نكتب لهنا سواء نكتب اللوت. الفاسون الاولانيه ديما باش تلقاني نكتب لهنا، الفاسون الثانيه نكتب فيهم اللوت. نحط الكولون ونكتب قدامها برايمري كي، كيما نجم نجي نعمل كونترانت كونسترينت نكتب لهنا اسم الكونترانت برايمري كي ونحط لي كولون شكونهم. الفاسون هذيا سي لا فاسون لا بلو يوتيليزي او نيفو دو باز دو دوني، خاطر لي بلوبار دي لونغاج الاخرين
لي بلوبار بلوتو دي سيرفور يقراو لك بالفاسون هذيا. نستعملوها الاكثر سورتو على البرايمري كي وقت اللي عندي تابل الكلي بريمير نتاعها كومبوزي من اكثر من شون، خاطر كي نحط قدامهم برايمري كي بار اكزومبل زوز برايمري كي تولي تمشي لي البرايمري كي كان الثانيه ما تعدليش الاولانيه. ولهنا باش نحكيو على لي كلي اترونجير. كلي اترونجير معناها هو كلي بريمير في تابل اخرى، باش نعمل له ريفيرونس من هنا نجي للتيب للكولون نتاعي نكتب قدامها ريفرنسز معناها الريفيرونس لشنو الاسم التاب اللي حاجتي بها واسم الكلي بريمير نتاعي. لهنا نجم نجيب الميثود الثانيه كونسترينت واسمها بيان سور هذايا ديما الكونسترينت والاسم راهو حاجه فاكولتاتيف نجم تحطها وتنجم ليه، مي الاسم لهنا تقول لي مالك كيما نحطهاش لشنو باش نستعملها. الاسم لهنا باش من بعد اذا كان نستعمل enable ولا disable باش نكتيفي ولا نديزاكتيفي اون كونترانت ماذا بيا اسهل لي ديما بالاسم. فورين كي نعطي اسم الكلي اترونجير اللي هي باش تكون كولون من لي كولون هذا، ريفرنسز اسم التابل ونحط الكلي بريمير نتاعي. باهي لهنا توا باش نحكيو على تشيك اللي هي كونترانت انتجريتي دو دومين، معناتها باش نشوفوا اللي الكولون هذيك تصير عليها فيريفيكاسيون. دونك لهنا كيما نخدموا في البارتي نتاع او نيفو الغوريثميك باغ اكزومبل نسميهم لي كونترانت دو سيزي، ديك نجي نعمل سيزي يعمل تشيك نتاع الكونترانت هذي، نحط تشيك واسم الكولون والكونديسيون اللي حاجتي به. وهنا الفاسون الثانيه بالكونترانت. باهي شنو نجمو نستعملو في التشيك؟ في التشيك نجم نستعمل لي زوتي دو كومباريزون ديفيرون تكتب بانفيريور و سوبيريور كيما او نيفو دو باسكال. عندي الكلوز بين باش نكتب انترفال نتاع اونتيي والا انترفال نتاع دي دات. وعندي الان ماهيش كيما في الباسكال. في الباسكال نقول له ان ونحط انترفال، لهنا ان ونحط دي فالور سيباري باغ اكزومبل الكاتيجوري ا ولا سي ولا اكس، نحط له ان ا سي اكس. باهي ناخذ اكزومبل بالميثود الاولانيه واكزومبل بالميثود الثانيه. باغ اكزومبل باش نعمل كرياسيون تاع تابل اسمها اليف، عندي لاي دي نتاع الاليف اللي هو ان دو 3 معناها سي ان انتيي دو 3 شيفر. برايمري كي سي ان كلي سي اون كلي بريمير للكولون نتاعي. تشيك اللي لاي دي نتاعي بين 1 و 300 معناتها لهنا الفالور اللي تكون انترودويت في الاي دي اليف تكون ما بين 1 و 300. نون ديليف اللي هو شين دو 25 كاركتير. نوت نال معناها اوبليغاتوار يتعبى. لا موين ديسيمال ريال فيها 8 شيفر ينكلو 3 بعد الفاصل، معناها ماكسيموم نوصل 5 شيفر قبل الفاصل و3 بعد الفاصل. ديفولت زيرو معناها اذا كان يخليها فارغه اوتوماتيكمون تتعبى بزيرو. وتشيك اللي الموين باش وقت اللي يصير السيزي تكون ما بين 0 و 20. لادريس فيرتشار 10 نوت نال ما تجيش فارغه اوبليغاتوار. وتشيك انا حطيت دي زيكزامبل هكاك بو نابورت. تشيك اللي لادريس ان حمام شط حملنف ولا الزهرة. لهنا جو ميكسكوز عندي بارونتيز ناقص ما تسكرش لهنا، نرجع نبدلو في الكور. والكلاس اللي هو الكلاس اللي يقرا فيها هي ان دو 3 نوت نال. لهنا نجم نبدل في اسم الكولون كيما نحب، ديجا بدلتها سي ال اس. ريفرنسز للتاب الكلاس والاي دي نتاع الكلاس اللي هي من التابل هذايا اللي هي الكلي بريمير نتاعها. والتيب نتاعنا نو دي بي باش نجم نعمل لي ريلاسيون انتر لي دو تاب. بالميثود الثانيه نولي نحط الديفينيسيون نتاع لي كولون اللي عندي الكل بالديفولت بالنوت نال بركه، ولي كونترانت نحطهم الكل هنا. بيان سور كونسترينت واسمها ديما حاجه فاكولتاتيف تنجم تحطها تنجم ليه، معناتها تنجم نبدا نكتب لهنا من برايمري كي. برايمري كي ونحط الاي دي نتاع الاليف سميتها بي كا. سي 1 سي 2 سي 3 اللي هما لي تشيك حطيتهم الكل. وفورين كي عطيتها لو نون اف كا. فورين كي من التاب الاسم تاع الشون تاعي اللي هو كلاس. ريفرنسز للتاب الكلاس. باهي دونك لهنا باش نبدا بالالتر تيبل. الالتر تيبل باش نعملو موديفيكاسيون على الستركتور، معناتها سوا التابل تصنعت باش نزيدها شون نعمل اد كولن ونحط تيب، نحط الكولون وتيبها ونوت نال ولا ديفولت انسي. كيما نجم نعمل دروب كولون باش نفسخ جوست نعطي اسمها يفسخها. الاد والدروب على الكولون. وعندنا الموديفاي باش نعمل موديفيكاسيون
على الكولون تاعي نحب نبدل لها تيبها، ولا كانت نال نحب نردها نوت نال، ولا نحب هي ديفولت فيها فالور وانا نحب نبدلها يانسي. وعندنا الاد كونسترينت باش نزيدو كونترانت ونحط ديفينيسيون تاع كونترانت برايمري كي تشيك اي حاجه. دروب كونسترينت ونحط الكونترانت يا الديفينيسيون تاعها يا الاسم كيما قلنا قبيله كي نكتبوا كونسترينت ولي نحط الاسم نتاع الكونترانت لهنا. عندنا enable ونحط اسم الكونترانت، وديزيبل ونحط اسم الكونترانت باش نكتيفي كونترانت ولا نديزاكتيفيها. بار اكزومبل نحب نعمل بليزيور سيزي ما غير ما نتعدى على التشيك باش نفاليديهم، دونك نولي نعمل ديزيبل للتشيك وبعد ما نكمل خدمتي نرجع نعمل انيبل. واخر ريكيت موجوده في ال دي هي دروب تيبل. دروب تيبل نعطي اسمها اوكي اكزامبل. باهي نتعدي ونخدموا اكزامبل مع بعضنا وبعد نعملوا ابليكاسيون. دونك اول حاجه باش نمشي نحل ليزي بي اش بي. ليزي بي اش بي تلقى اللين تاع تيليشارجمون نتاعو في الفيديو. حلينا ليزي بي اش بي امور واضحه. باش نمشي لادمينستراسيون. لاني رانا نخدمو في الفيرسيون ماي اس كيو ال 4.1.9. دونك هذه الفيرسيون اللي قريت معناتها اللي قريت بها انا وتقراو بها نتوما. فيرسيون قديمه برشا. فما برشا حاجات جديده تزادت، فما برشا حاجات نوت سيبورتد ولات. دونك لاني باش نمشي جيستيون تاع الباز دو دوني. لاني كيما فما انترفاس نجم نصنع منها جرافيكمون الباز ولي تابل وكل شيء اللي هي باش نسحقوها من بعد ان شاء الله في بي اش بي، خاطر او نيفو دو بي اش بي ما عادش مطالب انك تكتب لا بارتي اس كيو ال الكل. دونك لهنا باش نجي فما اس كيو ال، باش ننزل اس كيو ال باش نصنع بس كريت داتابيز ونحط اسمها مثلا توتو اكاديمي. عملنا الاكزيكيوشن، كان نجي نفيريفي نلقى باز نتاعي مازال ما فيها حتى تابل. باهي جيساي انا لهنا كتيبه صغيره باش نحل نكتب على النوت باد جوست من الفوق في اللونجاج باش تمشي تحط اس كيو ال باش كي تكتب يبدا واضح. كريت تيبل اليف تابل اليف هذايا تيب نتاعها باش يكون انو دي بي. واش نبدا ناخد تيب انو دي بي لهنا باش نجمو نعملو لي ريلاسيون انتر لي تابل. باش نحط لاي دي اليف اللي هو سي ان انتيي دو 3، نحطو برايمري كي ولا بون جيساي ديما باش نكتب لي كونترانت الكل في الاخر خاطر سي لا فاسون بلوز ادابتي. نون تاع الاليف فارتشار دو 25. بار اكزومبل نجم نحط له نوت نال. ناخذو مثلا موين ديسيمال 8.3. ديفولت مثلا كانت تخليها فارغة ديفولت 0. وباش ناخذ كلاس ولا ناخذ دات نيسونس هي تو تيب دات ونجم يخليها فيد. ولهنا باش نبدا نعمل في كونترانت برايمري كي ونقول له ليدي ايديال اليف هو البرايمري كي نتاعي ونعملو لي تشيك اللي عنا تشيك par exemple moyenne supérieur ou égal à 0 and moyenne inférieur ou égal à 20 check. هنا مثلا باش نزيد شون باش نزيد كلاس اللي هو ان دو 3 باش نحطو نوت نال. باش نجي لهنا باش نقولو foreign key الاسم نتاع الشون كلاس references للتابل كلاس واش نحط اي دي سيل لان هكا بدلنا لها الاسم. قبلها هي لازمنا نكونوا بيان سور باش نعملوا ريفيرونس للتابل لازمها تكون تابل كريي. دونك باش نجي نعمل create table
classe type InnoDB ID sale c'est un entier de 3 chiffres ou libellé نتاع الكلاس varchar de 30 نتنال par défaut اي كلي بريمير باش يتعدى نتنال دونك زايد باش نحط قدامه وباش ناخدو par exemple nombre d'élèves c'est un entier de 3 chiffres default نتاعو 0 وباش نجي لهنا نزيد لي primary key ID sale check اللي nombre d'élèves supérieur à 0 دونك باش نهز بالوحدة باش نرجع للباز لهنا في توتو اكاديمي الباز نتاعنا في بارتي اس كيو ال باش عندي كرياسيون نتاعي تابل كلاس ملي موجودة جيستيون دي ريلاسيون ما تخرج لك كان ما تبدا الباز انو دي بي هذاك لي بريمير نتاعها باش نرجع لبارتي اس كيو ال ونهز الثانية بيان سور نجم نعديهم مع بعضهم دونك امورها واضحة تعديت نمشي تابل اليف جيستيون دي ريلاسيون يولي نلقى فما اون ريلاسيون باهي تو باش نحكيو على لون ديليت كاسكاد ولا نبديت كاسكاد هذوما شنو اون ديليت عندنا كاسكاد سيت نال دونك جينيرالمون تقراو كاسكاد نتوما ولا ريستريكت مكثر ما تستعملوهاش معناتها وقت اللي نفسخ من تابل مير انا كي نفسخ قسم كلاس كامل نورمالمون تلامذته الكل لازم تتفسخ ما يقعدش عندي تلامذه ما عندهمش كلاس دونك نقول له انا بديت كاسكاد وان ديليت كاسكاد كي نكتبوها نجيو نكتبوها قدام الريفرنسز معناها لهنا عندي ريفرنسز شي قدام نقول اون ديليت كاسكاد ونجم نقول انا بديت كاسكاد بيان سور نجم نحط واحده منهم سواء اون ديليت سواء اون ابديت هذايا ديما سولون ليكزرسيس شنو يقول لك بالضبط دونك مانيش نحكيو في الفاسون انك باش تخدم باز دو دوني بروفيسيونيل و معناتها مازلنا دبا مازالت فما برشا حاجات في الباز دو دوني تخليك تزيد ديفلوبي ما خير هذايا جوست بارتي صغيره نتاع الباك انفو يقراوها واللي هي عباره لي باز معناها باهي دونك نبداو نخدمو في لابليكاسيون باهي دونك لهنا باش نبداو في اكزرسيس لابليكاسيون نتاعنا عندنا 5 تابل لي 5 تابل عندهم لي كلي بريمير نتاعهم لي كلي ترونجير نتاعهم عندنا ديفينيسيون نتاع كل شون لابليكاسيون دي تلقاها في اللين نتاع ديسكريبسيون حطيت لي زونتيي كلهم 3 شيفر و لي تكست سافا معناها تيب شين باش اسهل لنا من بعد كلهم اوبليغاتوار عندي كو النومبر دو كيلومتر فالور بار ديفو 30 و دو كونديسيون انه نومبر دو كيلومتر وال طون رياليزي يكونوا سوبيريور ا 0 باهي قال لي باش نصنع الباز دو دوني تاعي اسمها كومبيتيسيون تاب ليكيب تاب البيي تاب الكورور اي تاب بارتيسيبي من بعد باش يبدا كيسيون باهي دونك الاولانيه نمشيو نصنعو الباز نمشي لهنا اس كيو ال كريت داتابيز كومبيتيسيون حل تابل كومبيتيسيون فيها الباز كومبيتيسيون فيها حتى تابل نمشي بارتي اس كيو ال بون لهنا الكتيبه ديما صغيره كالعاده حل لانجويج اس وحطوا اس كيو ال create table équipe عند كود équipe in de 3 بيعتو كلي بريمير نجم نحطلوش نوت نول non équipe varchar de 20 نوت نال و primary key كود او نتاعنا و type انو دي بي باش نهزو كوبي كولي وباش نحطو نكزيكوتي تولي عندي تابل ايكيب هاكا عندك لي بريمير نتاعها نرجع كومبيتيسيون اس كيو ال باش نبدل بي كود بي
كيف نيكزيكوتي تولي عندي تايب البي كلي بريمير نتاعها. نرجع اس كيو ال نشوفو شنو التابل اللي بعدها كورور فيها نوم سي نون سي كود او كود بي باهي. coureur jette numéro de coureur c'est un entier de 3 chiffres. non coureur varchar 20 نتنال. بعد عن الكود متاع البي متاعنا نتنال وعنا الكود متاع ليكيب ان دو 3 نمسي كلي بريمير متاعي وش نحط لي فورين كي اللي عندي. فورين كي الاولانية نمسي بلوتو كود او references للتابل équipe والاخرانية references للتابل references للتابل équipe والاسم متاعها اللي هو كود او نفسه. والكود بي references للتابل بي كود بي. بس خدمة الكوبي كولي نكزيكوتيها امورها واضحة. نفيريفي الكورور تلقى جيستيون دي غولاسيون هذه متخرج لك كان كي يبدا البازينو دي بي. نلقى لي دو تابل نتاعي من بعد نحكيو على ديليت كاسكاد ولا نبديت كاسكاد اللي طالبهم عليه في الكيستيون الجايين به. من بعدهم التابل ايتاب تابل ايتاب هي هذه. دونك نرجع لنفس الحكاية عندها نو ايتاب ان دو 3 اللي هو كلي بريمير. عندها دات اللي هي دو تيب دات ونوت نال. وعندها فيل دو ديبار varchar de 20 نوت نال ونفس للفيل داريفي ونومبر دو كيلومتر كيف ان دو 3 ديفولت نتاعها 30. باش نجي لهنا برايمري كي متاعي نو او تي وكان عندنا تشيك باش نحطو تشيك متاعنا اللي هي نومبر دو كيلومتر اللي سوبيريور ا 0. نهز نفس الحكاية كوبي كولي نعاود نرجع كومبيتيسيون اس كيو ال ونحط يعني عندنا مشكلة. جو ميكسكوز ما بدلش اسم التابل. دونك تابل ماهيش كورور تابل ايتاب. هاكا تابل ايتاب متاعي امورها واضحة. هاكا لي تيب متاعي مريقلين كيف كومبيتيسيون. نرجع لبارتي اس كيو ال وباش نمشيو للتابل الاخرانية بارتيسيبي. في البارتيسيبي شوش قالك contrainte d'intégrité référentielle اللي هي الفورين كي ريفرنسز. عندنا سوبريسيون اللي هي لون ديليت كاسكاد والموديفيكاسيون اللي هي اون ابديت كاسكاد. التابل هذيا فيها 3 شون. لي 3 شون هما بيدهم لا كلي بريمير نتاع التابل نتاعنا. دونك باش نرجع بارتيسيبي عند نوم سي ان دو 3 نوم او تي ان دو 3 وطون رياليز varchar دو 5 هو حط هكاكا تيب. هذوما كلهم دي كلي بريمير برايمري كي نمسي
num ET والطون réalisé وبعد عنا les foreign key متاعنا اللي هو num C references للتابل coureur num C on delete cascade on update cascade. دونك لهنا باش نبدل توا للنوم او تي هي جاية من التاب لتاب نفس الحكاية بس كوبي كولي ونرجع الباز متاعي اموري واضحة نمشي تاب بارتيسيبي فقد نلقاهم كاسكاد امورهم واضحة باهي. توا باش نبدا في لي كيسيون اللي بعدهم. قالك donner les commandes SQL qui permet d'ajouter l'attribut sexe le table coureur. Donc باش نعمل alter table table coureur ونقول له add column ولا نجمو add directement وتحط colonne ولا contrainte كيف معناها الفيرسيون تاع المسكويل تقبل انك تكتب add tout simplement add colonne اسمها sex varchar de 1 باش نحطها مثلا نوت نال باش نرجع الباز دو دوني نتاعي الاسكيول جيكزيكوت تعديت امورها واضحه نمشي تاب الكورور نلقى تزيد الشون نتاعي sex varchar de 1 وهكا نوت نال به اللي من بعد قالك اعطيني كوموند اللي تاجوتي كونترانت الدات في التاب ليتاب تكون ابارتيان لاني كورونت معناها الدات تكون في لاني كورونت. اول حاجه لازمنا نشوفوها باش نمشي ليتاب الدات لهنا شو الفورما نتاع الدات تبدا باللاني بعد الموا وبعد الجور باهي الفورما هذه تري نيسيسير باش نجم نجي لهنا نقول له اد باش نزيد كونترانت على التابل تابل ايتاب باش نزيدو كونترانت الكونترانت اللي هي شنية اللي هي تشيك اللي الدات between لاني كورونت نتاعنا 0101 and 2021 12 31 كونترانت نتاعي ونمشي نعديها كالعادة في الاسكويل كونترانت نتاعي تعديت مريقلة ما عندي حتى مشكلة نمشي كيسيون اللي مبعدها الكونترانت اللي النوم تاع البيي في التاب البيي هي تونيزي سواء معناتها لا تونيزي ولا لا فرنسا باهي كيف باش نعمل تشيك في التاب البيي اللي النوم تاع البيي ان حاجتين سواء تونيزي ou bien فرنسا نرجع للباز نتاعي ونعدي الركات تعديت امورها واضحة نمشي للي من بعدها modifier type d'attribut temps réalise ce nouveau type est heure donc توا باش نمشي نعمل alter table قال نكتبوها لهنا ديما اوضح لك في التابل participer باش نقولو modify باش نعمل modification على شكون على temps réalise type نتاعو time باش نخليه هو كلي بريمير معناها نوتنال بطبيعتو سي بون كان نمشي نتفقد بارتيسيبي نلقى طون رياليز ولا تايم وهكا الفورما نتاع التايم اور مينوت سكوند وهكا باهي من بعد الكوموند اللي qui permet de modifier la clé primaire de la table participée هونيا قالك لي كوموند SQL معناتها باش نجم نبدل كلي بريمير باش نردها فيها كان زوز هذوما خاطر احنا اوردر بار ديفو 3 هما كلي بريمير
باش نبدلهم زوز هذوما برك. باهي باش نوريك حاجه من بعد نوريك كيفاش تخدمها. نجي لهنا نقول تابل بارتيسيبي دروب اللي هي كونترانت تاع برايمري كي. كان عندي الكونترانت هكايا اوتوماتيكمون كومبيتيسيون اس كيو ال باش يقول لي فوليفو معناتها باش تفسخ الوحده سور. لهنا الكونترانت ماهيش باش تتعدى لي. علاش؟ باهي خاطر عندنا لهنا بليزيور شون. دونك شنو كيفاش نصلحوها؟ هذاك علاش لي كونترانت في بيان سور كي نحكيو باش تكتب التر تيبل وبعدها ديريكت تكتب اد وتزيد كونترانت تولي صحيحه. مي لهنا او نيفو ماي اس كيو ال معناتها يلزم كل تابل يعمل لها الشون تاعها. باش نعمل دروب للبرايمري كي ونعاود نقول له اد برايمري كي وشكوني برايمري كي نيم سي نيم او تي. هكا تولي دو كوموند في نفس الوحده يوليو صحاح. وقت اللي نعمل الاكزيكيوشن تاعي تتعدى صحيحه كي نمشي تابل بارتيسيبي نولي نلقى كان لي دو شون هذوما. دونك من بعد دوني الكوموند كي بيرمي دو سوبريمي طون رياليز باش نفسخو tout simplement نقولو drop temps réalisé. دونك باش نرجع لبارتي SQL تعديت تفسخت في التابل بارتيسيبي ما عادش موجودة. آخر واحدة باش يفسخ التابل بارتيسيبي. دونك tout simplement drop table ونعطي اسم drop table participer. نرجع للباز نتاعي وكيكا التابل participer تتنحالي. دونك ميرسي ان شاء الله تكونوا فهمتوا. كان فما اي حاجه ولا حاجه سافا با خليوا لنا كومونتير كيستيون. ماذا بيا تعملوا لنا دي جيم سبسكرايب. ان شاء الله الفيديوهات الجايين باش يكونوا خير معناها قاعدين نحسنوا في كاليتي. دونك باش نخدموا على اللونغاج دو مانيبيولاسيون دي دوني لي ال ان دي وتنجموا تابعونا سور لي زوتر ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام اي انسي. دونك ميرسي بيان وماذا بينا على 500 نجام ما يشجعونا باش نزيدو نقدمو وبارتاجي الكور هذايا باش تعم المنفعه للناس الكل. ميرسي.